مستر فيريرا ممكن يغير الفرقه. معايا كابتن حماده انور المدير الاداري لنادي الزمالك من معسكر نادي الزمالك. مبروك يا كابتن حماده. كابتن كريم الله يبارك فيك، وبسامع الكابتن وليد صلاح بقول له هارد لك في البطوله السنه دي. مبروك يا كابتن حماده. الله يبارك فيك يا كابتن، الله يبارك فيك. طبعا انا كابتن علاء ميهوب كمان موجود طبعا متواجد. كابتن علاء ازيك يا كابتن حماده؟ مبروك يا حماده يا حبيبي، الله يخليك. الف مبروك. الله يخليك الله يخليك. انا كريم بس احب ان انا يعني اول ناس ادخل معاكم انتوا النهارده. انا بعد البطوله دي كل واحد اتوفى عشان خاطر نادي الزمالك، وان نادي الزمالك يحصل على البطوله دي. في ناس كتير يعني في ناس ماتت السنه دي عشان خاطر تشوف الدوري في نادي الزمالك، فبهدلهم البطوله دي اول حاجه. فدي المجلس الاداره اللي راح وفر لنا كل حاجه، برئاسه المستشار مصطفى منصور واعضاء مجلس الاداره، واحد فيهم سواء اللي موجودين او اللي هم استقالوا وبعدوا عن المجلس. الناس دي كلها تعبت عشان خاطر يعملوا الفريق ده وياخد البطوله دي. فده الجهاز الفني، اللعيبه، العمال، كل النااس اللي تعبت، لان كان نفسها تحقق حاجه النادي الزمالك السنه دي. الحمد لله احنا حسينا النهارده فعلا ان هو ده نادي الزمالك، هو ده نادي الزمالك احنا بنشجعه قبل ما نشتغل فيه. اكيد. بعديها لكل مدربين نادي الزمالك، اكيد، من اكبرهم لاصغرهم، لكل الاعلاميين اللي بينتموا لنادي الزمالك. فعلا حاجه يعني انا اول مره اخد دوري وانا شغال في نادي الزمالك. انا جسمي مقشعر وانا بكلمك دلوقتي، مش يعني بالنسبه لي حاجه كبيره جدا جدا جدا، وان شاء الله ما تبقى دي بدايه ان احنا نرجع البطولات تاني لنادي الزمالك باذن الله. حماده احكي لي كده، وانتوا في المعسكر بتتفرجوا مع اللعيبه او الجهاز على مباراه الاهلي وسموحه، هل كنتوا مترقبين مستنين النتيجه دي، ولا كده كنتوا مركزين في مباراه بكره مع طلائع الجيش؟ بص يا كريم، احنا بنخاف نتفرج على ماتشات النادي الاهلي بيكسب على طول في الاخر. انا وجاي وكابتن اسماعيل معايا في العربيه، ما رضيناش ننزل من العربيه خايفين اكننا لو نزلنا الجون هيخش. فاهمني ازاي؟ ففضلنا قاعدين في العربيه لحد ما النتيجه اتحسبت. دخلنا لقينا اللعيبه طالعه في وشنا. طبعا الفندق اتقلب، حتى النزله، حتى كان في فرح تحت، افراحنا اللي فوق خلت الناس تطلع من الفرح تطلع لنا احنا فوق. ايوه. فطبعا فرحه جامده جدا، جهاز ولعيبه وكل الناس يعني الحمد لله. اكيد. حماده يعني هل مستر فيريرا هيغير في التشكيل بكره؟ هيدي الناس مثلا ما بتلعبش عشان يريح اللعيبه الاساسيين عشان مباراه افريقيا القادمه؟ ما اتكلمناش في حاجه لسه، لان احنا يا دوبك لسه مخلصين دلوقتي، فما اتكلمناش في اي حاجه خالص لسه. احنا كان بس يا دوبك احنا دلوقتي مخلصين لسه من اللعيبه دلوقتي، كل واحد في اتجاه، كل واحد في الافراح بتاعته، لكن لسه ما اتكلمناش في اي حاجه دلوقتي يا كريم. اكيد يا حماده. احنا يوم الخميس ان شاء الله عاملين احتفال لنادي الزمالك بالفوز ببطوله الدوري، وهتشرفونا ان شاء الله. كابتن اسماعيل جنبك؟ كابتن اسماعيل استنى على الدور. طيب ماشي. اكيد فرحه كبيره داخل معسكر الزمالك كلاعيبه وجهاز. حماده بقول لك مش عايزين ننزل من العربيه. هو الاهلي بتاع الوقت الاخير يعني. الاهلي كان ممكن في كوره كان ممكن يخلص. احنا قاعدين مستنيين، قلنا الدقيقه 93 دقيقه 94 الاهلي هيخلص القصه. بتشيل كتير جدا من الضغوط طبعا. يعني دلوقتي موضوع تاني خالص. الفرقه كلها كانت متنشنه خلاص، الدنيا فكت وهديت، وهو ده اللي احنا قلنا ان الاهلي بيلعب عليه، والزمالك مستني الفرصه. دلوقتي اللعيبه كلها خلاص فكت، واظن ان مستر فيريرا مدرب محترف هيغير تماما. ايوه يعني هيدي فرصه بقى الناس اللي ما بتلعبش، بقى فرصه للناس اللي هو عايز يشوفها، مش الناس اللي مشيت، الناس اللي هو عايز يشوفها، اللي عايز يجهزها. يعني بكره يقدر خالد قمر ياخد، يقدر عبد الله السيسي ياخد، يقدر في عناصر معينه. عايزين اتحاد الكره كمان يحرك الماتشين اللي جايين بتوع الزمالك ودجله والاهلي وامبي، يجيبهم بدري شويه على اساس ان هو يخلي الاهلي يستعد للنجم الساحلي، الزمالك يستعد لليوبار. يعني ما فيش حتى نتائج. لو الفرق الثانيه كسبت امبي او وادي دجله او جيش مش هيغيروا في شكل المراكز يعني. وهي مباراه واحده على فكره. مباراه واحده يعني هو خلاص بكره كده نادي الزمالك هيلعب. هي مباراه يعني ممكن بقى مش هتفرق وخلاص. ممكن يلعبوها بالناشئين سواء الاهلي او الزمالك عشان يريحوا اللعيبه المجهده من الموسم الطويل. حماده انور مش عارف اختفى، بيدور على كابتن اسماعيل يوسف في الفندق. كابتن اسماعيل يوسف ممكن تلاقيه في الاوضه بيحتف. بنحاول كده نجيب اكبر قدر من لعيبه الزمالك. طب كابتن علاء وكابتن وليد، يعني هل ممكن نتكلم فنيا في مباراه النهارده الاهلي وسموحه؟ ايه اللي عطل النادي الاهلي اللي هو يكسب نادي سموحه النهارده؟ وجهه نظري حاجتين. رقم واحد الاستعجال. كان في استعجال جدا من النادي الاهلي ان هو عايز يحسم المباراه دي بدري. المباراه دي مش من المباريات اللي تتحسم بدري. المباراه دي انا بلعب ضد فريق كبير وتقيل وبيلعب في دوري ابطال افريقيا، فلازم كنت اصبر قوي، وممكن المباراه تطلع 1-0 في الاخر. انا عشان كده كانت توقعاتي
في الاول قلت لك الشوط الاول هيخلص 0-0، لان انا كنت متاكد ان سموحه هيقفل والوصول لمرمى سموحه كان هيبقى بصعوبه. وبالفعل الغلطه الوحيده اللي النادي الاهلي عملها في خط الدفاع كان الهدف اللي احرزه محمد هاني في نفسه. فبالتالي انت صعبت الامور جدا من الدقيقه 50 على نفسك. لكن الطبيعي ان كانت المباراه تمشي تعادل بدون اهداف لغايه لما النادي الاهلي يقدر يخطف واحده. طيب هنتكلم بالتفصيل، لكن خليني اخد بقى الزملكاويه. معلش بقى النهارده يوم الزمالك.